محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قلنا في الدرس السابق إن التعريف الذي ذكره الآخوند الخراساني قدس سره يختلف عن التعريف المشهور في أمور ثلاثة. الأمر الأول هو أنه بدل كلمة العلم بكلمة صناعة، وبينا لماذا. الأمر الثاني بدل كلمة الممهدة إلى القواعد التي يمكن أن تقع في طريق الاستنباط، وبينا لماذا. أما الأمر الثالث وهو المهم الذي دعا المصنف قدس سره إلى تغيير التعريف، وهو أن تعريف المشهور بدون الضميمة التي سيذكرها الآخوند قدس سره سيكون ذلك التعريف ليس جامعا، لأنه يستلزم خروج كثير من المسائل الأصولية عن علم الأصول، بينما بناء على تعريف الآخوند وببركة هذه الضميمة التي يضيفها، الضميمة هي التي ينتهى إليها في مقام العمل، سيكون التعريف جامعا وشاملا لهكذا مسائل. ونذكر في المقام مسألتين. المسألة الأولى حجية الظن على الحكومة، وتوضيح ذلك إجمالا، لأن التفصيل يترك لمحله إجمالا. ذهب البعض إلى القول بالانسداد، بمعنى أنه إذا انسد علينا باب العلم، أي القطع بالأحكام الشرعية، وانسد علينا باب العلم أي الظن الذي قام دليل قطعي على حجيته. إذا انسد علينا باب العلم والعلمي، لماذا انسد الباب؟ وذلك لأن تحصيل العلم والقطع بالأحكام الشرعية ليس أمرا سهلا يسيرا، ولذلك باب العلم مسدود. وهكذا الحصول على الظن الخاص المعتبر الذي قام الدليل القطعي على حجيته، هذا أيضا ليس أمرا سهلا ويسيرا. فإذا لم يتيسر لنا العلم ولا العلم فماذا نفعل؟
أمامنا خياران: إما أن نقول بالإهمال، أي يجوز للمكلف إهمال امتثال الأحكام الشرعية، وإما أن نقول بلزوم الاحتياط، أي يجب على المكلف أن يمتثل ويحتاط في جميع الأحكام التي يحتملها. وكلاهما يعني الإهمال والاحتياط لا يمكن القول به، فنضطر أو يضطر عقلنا إلى الحكم بحجية مطلق الظن مهما كان منشأه، وسواء قام دليل على حجيته أو لم يقم دليل على حجيته، إلا ما خرج بالدليل كالظن المنهي عنه، كما في القياس، فإن القياس ظن قد نهي عنه شرعا، فهذا ما مشمول. لا، المقصود كل ظن هو حجة، سواء هناك دليل على حجيته أو لم يوجد دليل على حجيته. هذا هو دليل الانسداد، هذا هو الدليل الذي يسمى بدليل الانسداد. وخلاصته: إذا انسد علينا باب العلم بالحكم وباب العلم بالحكم، فنضطر إلى القول بحكم العقل بحجية مطلق الظن، كل ظن حجة. والانسداديون الذين قالوا بهذا الدليل، دليل الانسداد، انقسموا إلى فريقين: الفريق الأول القائلون بالكشف، أي بعد انسداد العلم والعلمي يحكم العقل بحجية الظن مطلقة، بمعنى أنه يجعل الظن كاشفا عن الحكم الشرعي وطريقا للوصول إلى الحكم الشرعي. فالحجية الحقيقية ثابتة علما لحكم الشارع، وهذا الظن وحكم العقل بحجية الظن مجرد طريق وكاشف عن من؟ عن الحكم الشرعي. هذا هو مسلك الكشف. الفريق الثاني قالوا بالحكومة، أي أن حكم العقل بحجية الظن لا من باب كونه كاشفا عن حكم الشريعة وحكم الشارع، وإنما ينفرد العقل ويستقل العقل بجعل الحجية للظن على نحو الموضوعية، أي الظن هو موضوع
الحجية، لا على نحو الطريقية، أي لا لكون الظن طريق وكاشف عن حكم الشرع، لا لا، العقل يحكم استقلالا بحجية الظن، ولذلك يسمى بمسلك الحكومة، أي هو حكم عقلي مستقل نصل إليه بعد ضياع الحكم الشرعي. إذا اتضح ذلك نقول بناء على القول بالكشف فالمسألة داخلة في تعريف المشهور بلا إشكال، فلا يرد على المشهور إشكال، وذلك لأن حجية الظن بناء على الكشف تقع في طريق استنباط الحكم أو لا تقع؟ تقع أو لا تقع في طريق الاستنباط؟ تقع، لأن الظن كاشف عن الحكم، فالظن يقع في طريق استنباط الحكم الشرعي، فهو قاعدة ممهدة لاستنباط الحكم الشرعي لأنه كاشف عن الحكم الشرعي. هذا على القول بالكشف. أما بناء على القول بالحكومة فهذه المسألة وهي حجية الظن على الحكومة ستكون خارجة عن تعريف المشهور لعلم الأصول، لأن المشهور قالوا هو العلم بالقواعد الممهدة علما لاستنباط الحكم الشرعي، وحجية الظن بناء على الحكومة لا يستنبط منها حكم شرعي، لأنها حكم عقلي مستقل لا تصل النوبة إليه إلا بعد ضياع طريق العلم والعلم بالنسبة إلى الأحكام الشرعية. فإذا لم نستطع الوصول إلى الحكم الشرعي قلنا بحجية الظن، فهو يكشف عن الحكم الشرعي أو هو حكم مستقل لا علاقة له بالحكم الشرعي؟ الجواب هو حكم عقلي لا علاقة له بالحكم الشرعي. ولذلك يقع في طريق الاستنباط أو لا يقع في طريق الاستنباط؟ لا يقع في طريق الاستنباط. والنتيجة حجية الظن بناء على الحكومة ستكون خارجة عن التعريف المشهور، مع أنها من المسائل الأصولية لا محالة. فتعريف المشهور جامع أو ليس جامعا؟ ليس جامعا. وليس الأمر كذلك بالنسبة إلى تعريف المصنف قدس سره، لأن المصنف
أضاف فقرة أو التي ينتهى إليها في مقام العمل. وحجية الظن على الحكومة وإن كان لا يستنبط منها حكم شرعي، ولكنها ينتهى إليها في مقام العمل. فالمجتهد في مقام تحديده لوظيفته العملية ووظيفة مقلديه قد يرجع أحيانا إلى حجية الظن على القول بالحكومة لتحديد الوظيفة العملية لا لاستنباط الحكم الشرعي. فتكون هذه المسألة مشمولة بهذه الضميمة، يا ضميمة أو التي ينتهى إليها في مقام العمل. فتعريف الآخر جامع، لكن تعريف المشهور بدون الضميمة ليس جامعا. هذه هي المسألة الأولى. هذا واضح إن شاء الله. المسألة الثانية الأصول العملية الجارية في الشبهات الحكمية، وذلك لأن الأصل العملي على نوعين. الأصل العملي هذا النوع الأول، الأصل العملي الجاري في الشبهة الموضوعية، ومرادنا من الشبهة الموضوعية هي أو هو المراد هو ما كان الحكم فيها أو فيه جزئي وليس كليا. يعني الشبهة الموضوعية فيها مميزات، أن يكون الحكم فيها جزئيا، هذا أولا. ثانيا أن يكون منشأ الشك من الواقع الخارجي. ثالثا ولا يكون بيد الشارع رفعها. فالشبهة الموضوعية كم ميزة لها؟ 3 ميزات. أولا أنها شك في حكم جزئي، ثانيا ناشئ من الخارج، ثالثا ليس بيد الشارع التصرف فيه لأنه ناشئ من الواقع الخارجي التكويني، وليس بيد الشارع التصرف فيه. فأحيانا نستفيد من الأصل في هكذا شبهات كأصالة الحل إذا طبقناها لإثبات حلية السائل الخارجي الذي شككنا في حليته وحرمته، هل هو خمر أم ماء، يعني على نحو الشبهة الموضوعية. فأصالة الحل هنا هي أصل عملي يجري في الشبهة الموضوعية. والبحث عن الأصول العملية الجارية في الشبهات الموضوعية هو بحث أجنبي عن علم الأصول، بل هو بحث داخل في علم الفقه ولا علاقة له بالأصول. لماذا داخل في علم الفقه؟ وذلك لأنه بحث
عن أحكام جزئية، والأصول لا يبحث عن أحكام جزئية. ولذلك صرح الشيخ الأنصاري قدس سره في الرسائل بأن تعرضه لهذه الأصول، يا أصول الجارية في الشبهات الموضوعية كأصالة الحل، تعرضه لأصالة الحل هو تعرض استطرادي، وإلا هي ليست من الأصول. ولذلك الآخند الخراساني قدس سره لا يتعرض لهذه المسألة أصلا في كتاب الكفاية، لأنها ليست مسألة أصولية. هذا هو القسم الأول. القسم الثاني الأصول الجارية في الشبهات الحكمية. والشبهة الحكمية لها مميزات. أولا أن يكون الشك فيها شكا في الحكم الكلي الإلهي وليس في الحكم الجزئي. وثانيا منشأها إجمال النص أو فقدان النص أو تعارض النصين، وليست ناشئة من أمر خارجي. وثالثا بيد الشارع رفعها ووضعها، لأنها تتعلق بالحكم الشرعي الكلي، والشارع يستطيع أن يجعل الحكم وأن يرفع الحكم. هذه والأصل الجاري في هكذا شبه يسمى بالأصل الجاري في الشبهات الحكمية، كأصالة الحل مثلا إذا طبقت في شبهة حكمية، أن التدخين حلال أم حرام، التدخين حلال أم حرام، هذا شك في الحكم الكلي. فإذا قلنا كل شيء لك حلال حتى تعلم أنه حرام، فهذا أصل جاري في شبهة حكمية. هنا في الأصول الجارية في الشبهات الحكمية قسموها إلى قسمين. يا هي اللي قسموها؟ الأصول الجارية في الشبهات الحكمية قسموها إلى قسمين. القسم الأول الأصول العقلية الجارية في الشبهات الحكمية، كالبراءة العقلية بملاك قبح العقاب بلا بيان. وهذه القاعدة قبح العقاب بلا بيان أو البراءة العقلية ليس مفادها جعل حكم شرعي، لا تريد أن تجعل حكما شرعيا، وإنما مفادها رفع المؤاخذة وعدم العقاب، إثبات عدم العقاب. فرفع المؤاخذة ورفع للعقاب أي إباحة ورفع للحكم الشرعي. ولذلك هكذا نوع من الأصول اللي هي الأصول العقلية تقع في طريق استنباط الحكم الشرعي أو لا تقع في طريق استنباط الحكم الشرعي. الجواب
لا تقع في طريق استنباط الحكم الشرعي، لا تمهد لاستنباط الحكم الشرعي، وذلك لأنه لا يوجد في موردها أي حكم شرعي. هي مفادها رفع المؤاخذة، رفع العقاب، الإباحة بشكل عام، فلا يستنبط منها حكم شرعي، وحينئذ سيلزم خروجها من تعريف المشهور، لأن المشهور قالوا القواعد الممهدة لاستنباط الحكم الشرعي، والبراءة العقلية وإن كانت قاعدة لكنها ليست ممهدة لاستنباط الحكم الشرعي، إذ لا يجعل حكم في موردها أصلا، فيكون تعريف المشهور ليس جامعا، مع أن البراءة العقلية من المسائل الأصولية، بخلاف تعريف المشهور، بخلاف تعريف الآخوند، فإنه بضميمة فقرة أو التي ينتهى إليها في مقام العمل، فالبراءة العقلية وإن كان لا يستنبط منها حكم شرعي ولكن ينتهى إليها في مقام العمل وتشخيص الوظيفة العملية. إذن الأصول العقلية الجارية في الشبهات الحكمية كالبراءة العقلية ستكون خارجة من تعريف المشهور، فيكون غير جامع، ولكنها داخلة في تعريف الآخر فيكون جامعا. هذا هو القسم الأول وهو الأصول العقلية. القسم الثاني الأصول الشرعية كالبراءة الشرعية التي استفدناها من قوله صلى الله عليه وآله رفع عن أمتي ما لا يعلمون. هذا هو دليل البراءة الشرعية. وهي صارت عندنا تقسيمات، لذلك أريد أن تمشوا وياي بالتقسيمات بدون أن تختلف. هذا الأصل الشرعي وهو البراءة الشرعية اختلف الأصوليون فيها، هل يوجد في البراءة الشرعية جعل لحكم شرعي أو لا، هي مجرد بيان لإثبات إطلاق العنان وعدم المؤاخذة، ولا يوجد فيها جعل لحكم شرعي. قولان في المسألة، اختلفوا على قولين. القول الأول ذهب إلى أن الأصول الشرعية كالبراءة الشرعية حالها حال الأصول العقلية كالبراءة العقلية، بما أن الأصول العقلية ليس في موردها جعل للحكم الشرعي ولا يستنبط منها حكم شرعي، كذلك البراءة الشرعية والأصول الشرعية لا يوجد في موردها جعل لحكم شرعي واستنباط لحكم شرعي. وبناء على هذا القول
ستكون الأصول الشرعية خارجة من تعريف المشهور، لأنها لا تقع في طريق الاستنباط، بخلاف تعريف الآخوند فإنها لا تخرج. لماذا لا تخرج؟ لأنه ينتهى إليها في مقام العمل وتشخيص الوظيفة العملية، وإن كانت لا تقع في طريق الاستنباط. هذا هو القول الأول. القول الثاني: الأصول الشرعية ليست كالأصول العقلية، بل الأصول الشرعية يستنبط منها حكم شرعي، وهي جعل لحكم شرعي. طبعا الأدق مو العبارة الأولى، مو يستنبط منها حكم شرعي، لأن راح نستشكل على هاي العبارة، غير الصياغة. الأصول الشرعية فيها جعل لحكم شرعي، وليس مجرد إطلاق العنان ورفع المسؤولية. فيها جعل لحكم شرعي. حينئذ الأصول الشرعية بناء على القول الثاني، اللي هو شنو القول الثاني؟ فيها جعل للحكم الشرعي. هل هي داخلة في تعريف المشهور أو ليست داخلة في تعريف المشهور؟ داخلة أم لا؟ فيها جعل للحكم الشرعي. الجواب: ليست داخلة في تعريف المشهور، مع كونها فيها جعل لكن ليست داخلة في تعريف المشهور. وذلك لأن المشهور قالوا ضابطة المسألة الأصولية هي أن تكون القاعدة الأصولية وسيلة لاستنباط الحكم الشرعي. فالقاعدة الأصولية هي الحكم الشرعي أم بتوسطها يستنبط الحكم الشرعي؟ الجواب: بتوسطها يستنبط الحكم الشرعي. هذه هي الضابطة عند المشهور. بينما البراءة الشرعية على القول بجعل شرعي فيها، البراءة الشرعية بنفسها هي حكم شرعي بالإباحة، هي حكم شرعي بالإباحة، لا أنه يستنبط منها حكم شرعي. ولذلك ستكون خارجة عن تعريف المشهور، لأن المشهور قالوا القواعد الممهدة التي يستنبط منها حكم شرعي، أي توجد مغايرة بين الواسطة اللي هي القاعدة وبين النتيجة وهي الحكم الشرعي. فالقاعدة الأصولية ليست هي الحكم الشرعي، وإنما القاعدة الأصولية تقع في طريق ويستنبط منها الحكم الشرعي، وهذا يقتضي المغايرة بين القاعدة الأصولية والحكم الشرعي. هذا مقتضى تعريف المشهور. بينما الأصول الشرعية على القول الثاني
هي نفسها حكم شرعي، إباحة شرعية جعلت من الشارع، لا أننا نوسطها لاستنباط حكم شرعي. يعني أكو مغايرة لو ماكو مغايرة؟ ماكو مغايرة، هي نفسها الحكم الشرعي، فتكون خارجة عن تعريف المشهور، ولا تكون خارجة عن تعريف الآخر، لأن الآخر قال أو التي ينتهى إليها في مقام العمل، وهذه ينتهى إليها في مقام العمل. هذه هي المسألة الثانية التي تخرج من تعريف المشهور. خلاصة المطلب خلصته الشيخ الأنصاري ذكر سطرين وورطنا بهم. الأول أن حجية الظن على الانسداد بناء على الحكومة ستكون خارجة من تعريف المشهور، لكنها ليست خارجة من تعريف الآخر. المسألة الثانية الأصول العملية، قسمناها إلى أصول جارية في الشبهات الموضوعية والأصول الجارية في الشبهات الحكم. أما الجارية في الشبهات الموضوعية قلنا خارج عن علم الأصول. أما الجارية في الشبهات الحكمية فقسمناها إلى كم قسم؟ إلى قسمين، إلى أصول عقلية وإلى أصول شرعية. أما الأصول العقلية فهي لا تقع في طريق الاستنباط ولا يستنبط منها، ولذلك تكون خارجة عن تعريف المشهور، ولكنها لا تخرج عن تعريف الآخر. أما الأصول الشرعية فإن قلنا هي كالأصول العقلية ليس فيها جعل للحكم، فأيضا تخرج عن تعريف المشهور ولكنها داخلة على تعريف الآخر. أما إذا قلنا لا يوجد فيها جعل شرعي فأيضا هي خارجة عن تعريف المشهور وداخلة في تعريف الآخر، لأنها بنفسها حكم شرعي، لا أنه يستنبط منها حكم شرعي. والنتيجة النهائية تعريف المشهور ليس بجامع لخروج حجية الظن على الحكومة وخروج الأصول العملية الجارية في الشبهات الحكمية. إن قلت فلتخرج هاتان المسألتان، حتى قد تخرج هذات المسألة، يعني شنو المشكلة؟ نلتزم بخروجهما عن علم الأصول ونقول هما مسألتان استطراديتان. الجواب هذه دعوة تحتاج إلى دليل، ولا دليل على كون هاتين المسألتين استطراديتين، فالإشكال على المشهور وارد. قال كلية أحكام كلية. نعم قواعد، نعم هي قواعد لكن لا يستنبط منها حكم شرعي، هي حكم شرعي كلي. قاعدة شرعية تطبق الموارد، والأحكام الشرعية لا تطبق الموارد، وهذا المطابق على كل مورد. نعم حكم شرعي كلي له أفراد وموارد، فهو قاعدة كلية، لكن هذه القاعدة الكلية لا يستنبط منها حكم شرعي، وإنما هي بنفسها حكم شرعي كالقواعد الفقهية. بعبارة أخرى ما أريد أشرحها بس أشير لك إلها، يكون تطبيقها على أفرادها ومواردها تطبيق وليس استنباطا، كما بين ذلك السيد الشهيد في الحلقة الثالثة لمن درس الحلقة الثالثة، لأن الاستنباط يقتضي المغايرة وهنا لا توجد مغايرة. قال وإن كان الأولى تعريف الأصول بأنه صناعة يعرف بها القواعد التي يمكن أن تقع في طريق استنباط الأحكام أو التي ينتهى إليها في مقام العمل. قلنا كم فرق بينه وبين تعريف المشهور؟ 3 فروق: صناعة، وكلمة الممهدة، وكلمة أو التي ينتهى إليها في مقام العمل. المهم في المقام يا فقرة أو التي ينتهى إليها في مقام العمل. لماذا؟
يقول بناء على أن مسألة حجية الظن على الحكومة، بناء على أن هذه المسألة مسألة أصولية، فإذا بنينا على أنها مسألة أصولية فستخرج عن تعريف المشهور، لا تقع في طريق الاستنباط، سيكون ليس جامعا، لكنها تدخل في تعريف الآخر لأنه ينتهى إليها في مقام العمل. شوف ايش قد الآخر ذكر لنا 4 كلمات أو 5 وإحنا شرحناها تقريبا بحث مطول، بناء على أن مسألة حجية الظن على الحكومة، هاي المسألة الأولى. ومسائل الأصول العملية في الشبهات الحكمية، ليش خصصها بالشبهات الحكمية؟ لأنها في الشبهات الموضوعية خارجة عن علم الأصول. طبعا ما نميز بعد بين الأصول العقلية والأصول الشرعية. بناء على كون هاتين المسألتين، مسألة حجية الظن على الحكومة والأصول العملية في الشبهات الحكمية، إذا كانتا من علم الأصول فتعريف المشهور ليس جامعا، لأنه لا يشمل هاتين المسألتين، ولكن بالضميمة التي ذكرها الآخر أو التي ينتهى إليها في مقام العمل تدخل في علم الأصول فيكون جامعا، كما بينا ذلك تفصيلا. كما هو كذلك، يعني شنو هو كذلك؟ يعني هاتان المسألتان من علم الأصول. لماذا من علم الأصول؟ قد واحد يقول استطراديات وليستا من علم الأصول. الجواب ضرورة أنه لا وجه للالتزام الاستطرادي، يعني كونها مسائل استطرادية في مثل هذه المهمات، يعني هكذا أبحاث مهمة كيف يمكن أن نلتزم أنها استطرادية؟ أصلا لا دليل على كونها استطرادية. إذن هي داخلة في علم الأصول وتعريف المشهور ليس شاملا لها، فهو ليس جامعا، بينما تعريفنا جامع. هذا تمام الكلام في الأمر الأول، وهو موضوع علم الأصول وتعريفه. الأمر الثاني يأتي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.